السلام عليكم ومرحبا بكم معايا فيديو جديد على قناتكم دار الكرم تيفي. اليوم ان شاء الله كيف كتشوفوا معايا فغنحضر معكم هاد الشهيوه هادي فقط بالدنجال، يعني سنحتاج فقط ان شاء الله الباذنجان دون لحوم بدون اي اضافات كثيره. فغادي تخرج لنا هكذا على شكل كفيته زوينه محمره صحيه وفي اقل وقت ممكن وكذلك اقتصاديه. اذا نبداو على بركه الله بالمكونات وطريقه التحضير. اول حاجه غادي نحتاجو باش نحضروها ان شاء الله غنحتاجو الدنجال، فانا غادي نعمل فقط 2 حبات ديال الدنجال. ممكن انكم ديروا قل لان شفتوا تبارك الله 2 راه عطاوني واحد الكميه كبيره مع داكشي اللي غادي نضيف عليها. اذا فممكن انكم يعني الا كنتو قلال تكتفيو فقط بحبه كبيره ديال الدنجال فهي كافيه. اذا الدنجال انا شويته هنا غير فوق النار، يعني ما بغيتش نطول لكم الفيديو حتى تشوفوا يعني الدنجال انا كنشوي فيه. فكلشي كيعرف يشوي الدنجال. فغادي 2 حبات ديال الدنجال بعد ما غسلتهم ونشفتهم دهنتهم بواحد القطره ديال الزيت باش دغيا يتشواو ليا وحطيتهم فوق النار. ممكن كذلك انكم تدخلوهم الفرن وتشويوهم، يعني كل وطريقته كيفاش كيشوي الدنجال. اذا فمن بعد ما شويته حيدت له القشره وعجنته بحال هكذا غير بفرشيط حتى ولا بحال هكذا، وكنحطوه في واحد الانيه فاش غادي نخدموا واحد البانيو ولا واحد الزليفه وكنبداو العمل. اذا دابا غادي نضيف ليه التتبيله اللي غادي تجي معاه فكيجي زوين ورائع ولذيذ. الثومه هنا عندي تقريبا عندي هنا واحد خديت واحد 2 فصوص كبار ديال شويه غادي نعصروهم بحال هكذا، اما غادي تسرحوهم ولا تحكوهم ولا ضروري بحال هكذا باش يبانوا العصاره ديال الثومه خصهم يجيو هكذا. المهم انهم يجيو ما يبانوش. غادي ندير كذلك القزبر ومعدنوس كيتكتب بحال هكذا كبير مع الدنجال، فغادي ندير 2 ملاعق كبار وغادي نضيفوا التوابل مقطعين اللي غادي تناسب هاد الدنجال باش ما كنحطوش في المجمد. غنحتاجوا كذلك بيضه وحده نضيفوا البيض، فالبيض غادي نحتاجوا فقط بيضه وحده ديال البيض مع 2 فصوص ديال الثوم وجوج معالق خديت هنا واحد الملعقه كبيره ديال القزبر ومعدنوس كلشي درت منه 2 الا البيض نزيدو شويه كيعجبني انا بزاف. درت هنايا شويه ديال الفلفل الاسود، واحد المعلقه ديال التحميره، معلقه صغيره ديال التحميره غير معلقه صغيره هنا باش كناخذ العطريه. بالنسبه للبزار ولا الفلفل الاسود ما كثرتش، درت غير واحد شويه. كذلك الكركم ولا الخرقوم بلدي درت غير شويه قل من نصف ملعقه. وغادي نديروا الملح طبعا كتبقى على حساب الكميه اللي عندكم ديال الدنجال، يعني القياس اللي ملح باش تجينا بنينه في الاخر ولذيذه. فدرت تقريبا واحد نصف ملعقه وكثر ديال الملح، نصف ملعقه صغيره واكثر. اذا دابا غادي نبداو نزيدوا الطحين الدقيق اللي غادي يجمع لينا. فبالنسبه للدقيق فممكن انكم بحال كيف درت انا ديروا الدقيق من خالته، اذا الدقيق الكامل، والا ما عندكمش ممكن ديروا الدقيق الابيض او الفورس. اذا انا درته معكم بجوج باش تشوفوا انه يمكن لينا نديروهم بجوج بهم. اذا فالدقيق الاول اللي عملت هو الدقيق الكامل القمح الكامل بالنخاله، والثاني الدقيق الابيض ممكن ديروا اي واحد فيهم فكتجي زوينه ورائعه. اذا ف غادي نستمروا نبقاو نضيفوا الدقيق حتى تجمع لينا شي شويه تيتجمع الخليط، ماشي يتجمع بزاف وانما يبقى عجين سائل ولكن يتجمع، يعني يولي انه ممكن نشكلوا به خبيزات. اذا فغادي نبقى نزيد الطحين، انا خدمت معكم بهم بجوج، مره كنزيد الدقيق الابيض مره كنزيد القمح الكامل. اذا انا اغلبيه كندير هكذا غير بالقمح الكامل، وشي مرات لما كانش كندير الدقيق الابيض اللي كان فممكن انه يخدم لكم. اذا تقريبا احتاجيت واحد 7 المعالق كبار ديال الدقيق صافي. من بعد هي ولات عندي بهذا القوام، نتوما غتبداو تشوفوا وانا كنهز فيها. خديت الطاوه ديال الفرن ورشيت فيها واحد المعلقه ديال زويته بلديه، هاي شويه واحد المعلقه ولا ما كاملاش غير هكذا رشينا دهنا شي شويه. وغادي نبداو ناخذوا الخليط بالملعقه ونحطوه بحال هكذا، راه كيبقى سائل شي شويه باش كتجي رطيبه من الداخل. شفتوا معايا وانا كنهزو. اذا فسهل التشكيل ديالو، غير كنهزو هكذا بالملعقه يعني بدون ترتيب وكنحطوها فكتشكل لينا بسرعه على شكل دائره. ها نتوما كتشوفوا. اذا غنستمروا بحال هكذا بنفس الطريقه حتى كنكملوا في لحظه كنكملوا، يعني ما كنحتاجوش اننا نبقاو نشكلوا ونقادوا فيه. فغير كتحطها هكذا بالملعقه وكتقادها من الجنيبات صافي راها مقاده على شكل خبيزه. وفي هذه الاثناء راني درت الفرن يسخن، شعلته من التحت ومن الفوق، درت تقريبا واحد درجه الحراره 180 حتى 200. خليته يسخن وكنستمر في التشكيل ديال هاد الخبيزات ديالي.
اذا الفرن درتو يسخن ملي تشوى ليا الدنجال، ملي بديت كنعجن فيه، لان هادشي كله ما غاديش يدينا الوقت. تقريبا المجمل ديال الوقت اللي غادي ياخذ ليا هادشي 5 دقائق، يعني فاش غادي نعجنو نزيد عليه العناصر كامله ونخلطو. فتقريبا الفرن شعلته قبل شي شويه باش يكون سخن هكذا واحد 10 دقائق ربع ساعه، وندخلوا ليه هو سخون دغيا تجي مقرمشه وزوينه وطيب من الداخل مزيان. اذا كنستمر بحال هكذا. المهم انا ما قطعتش، حاولت انني نصور لكم اكبر عدد او اكبر كميه صايبت، يعني باش تشوفوا وما تجيكمش ان شاء الله صعيبه فاش تبغيو تخدموها. راه ساهله، غير كتهزوا هكذا الخليط، كتحطوه وكتستعينوا بملعقه واحده اخرى، صافي هي كتجينا دائره مقاده وزويونه. اذا بعد ما كنكمل فكندخلوهم الفرن وهو ساخن، كتخليو النار غير من جهه واحده، غير من الاسفل حتى كطيب واحد شويه، عاد كتشعلوا عليها من الفوق باش تحمر، لان الهدف ماشي هو انها تقرمش من الفوق وما طيبش لنا من الداخل، وانما طيب كامله، واصلا ما كتعطلش في الطياب لانها ماشي غليظه، يعني كتجي هكذا مسرحه شي شويه خبيزات. اذا استمريت بحال هكذا حتى كملت كل هالكميه اللي عندي. هانتوما تبارك الله عطاتني كميه كبيره، جات الطاوه عامره. فكيف قلت لكم ممكن تكتفيو فقط بحبه وحده ديال الدنجال وديروا معاها بيضه، وديروا تقريبا واحد 3 المعالق كبار حتى 4 ديال الطحين، وديروا التوابل. اذا غندخلها الان، غنرش عليها واحد القطيره الزويته وندخلوها للفرن، قطيره الزويته ديال زيت الزيتون صافي، وندخلوها للفرن نخليوها طيب ونوريها لكم ان شاء الله من بعد ما طيب. اذا هيا من بعد ما خرجتها من الفرن كنخليها واحد شويه حتى كتبدا تحمر من التحت، وكنشعل عليها النار باش كطيب من الفوق، فكتجي بحال هكذا محمره وزوينه، الشكل ديالها رائع. هانتوما انا وريتهم لكم وحده وحده فكيجيو فنين شهوه منهم. اذا كنقدموا بحال هكذا بالصحه والراحه، ما تحتاجوا تاكلوا معاه لا خبز لا حتى شي حاجه، كتجي بحال الفطائر هكذا، منها فيها الطحين فيها الخضره فيها كلشي، فكنقدموها بحال هكذا كتجي زوينه ولذيذه وصحيه. نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو وتجربوا الوصفه اليوم، وإلا عجبكم ما تنساوش كيف العاده تشتركوا في القناه الا كنتم ما مشتركينش، وتدعمونا يعني بالاعجاب وبمشاركه الفيديو باش تعم الفائده باذن الله. خليتكم في امان الله وشكرا جزيلا على حسن المتابعه. تلاقاو في فيديو اخر بحول الله. السلام عليكم.